السلام عليكم، مرحبا بكم يا إخواني في قصيدة عنوانها شخيري عنواني. يا جاهلا بقدراتي ولا يعرفني، سل وسادتي كم مني تعاني، فإني ملازم لها ولا أفارقها إلا لتواني، لأكل لشرب أو إفراغ الشحن. يا من يريدني وابحث عني، فألق السمع فهو يشرك إلا مكاني، فسخيري خدمة لكم بالمجان، تغنيكم عن كثرة السؤال عن عنواني، فاحذر ولا تصدق كثير اللسان، فكم من لسان يفضي إلى النيران. فقلت هذا كلام يسوء إلى الآذان، بمثله تنهب خيرات البلدان، فاعلم أن العلا تنادي يا رجالي، من أرادني فالجد والعزم عنواني، وأنا أعلنها بأعلى صوتي، إنني خصم لكل كسلان. يا من يشيد المباني بالأمان، انهض قبل فوات الأوان، وسارع لعلك تلتحق بالركبان، بالبكور يظفر بالدنيا والدين. هذا يلقن لكل صبي من الصبيان، هيا انزع عنك غطاء الذل والخذلان، وإلا فغب واختفي في أبعد مكان، حتى لا تكون قدوة للأبناء والجيران. هذا ما قال وهذا ما قلت، فماذا تقولون يا إخواني؟ والسلام عليكم ولكم أطيب الأماني.